حمص القديمة 6/9/2012. هاي آثار الدمار من عصابات الأسد والشبيحة. الله أكبر. هذا نظام الأسد يكون نهار بقصتنا. الأسلحة الثقيلة هاي محل ما هون عامل فوقها كمان بالأرض. الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. هاي آثار الدمار. نظام الأسدي يوميا بقصفنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. هاي آثار الدمار. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هاي كمان هون كمان دمار.